الماب أو التعليقات في جوجل ماب ما أحد تكلم فيه كثير. لا، لازم نتكلم فيه. الموضوع لازم يحتاج إن احنا نتكلم فيه ونبعد المخاوف لأجل نضع النقطة في هذا الموضوع. تعالوا بتكلم في موضوع. ما في محل تجاري، ما في مطعم، ما في عيادة بيطرية ما تتأثر في جوجل ماب، بل أصبح أصحاب المحلات من أبرز الأشياء اللي سووها في اليوم أنهم يدخلون على جوجل ماب ويشوفون التقييم ويشوفون مدى تأثيره ويشوفون آراء الناس ويشوفون الكلام اللي كتب في جوجل ماب. احنا نعرف هذا الشيء، وبل أصبحت هناك معظم الشركات، معظم العيادات البيطرية، معظم المحلات تتجه إلى موضوع أن أي شخص يجي أو أي عميل يوصل إلى المكان لو سمحت لا تنسانا في تعليق في جوجل ماب. لا، هنا في بعض الشركات ترتكب خطأ، وبعض العيادات البيطرية وبعض المحلات يرتكبون خطأ مرة كبير. بس دقيقة. ألو، السلام عليكم. ناصر يعطيك العافية. في أحد دخل على جوجل ماب عندي في المحل، سكني نجمة، خل على ربك بس اسمعني. خواتك، اعمامك، اخوانك، بالله عليك ادخل في جوجل ماب وحط 5 نجوم ولا تنسى عشان ينزل التعليق تحت ويطلع النجوم 5 نجوم وان اموري طيبة. الله يرضى عليك، لا تنسى الان. وهذا هو الخطأ اللي يرتكبه الكثير. ليش؟ لأنك تبني تعليقات مثل هذه التعليقات اللي قبل شوي شهادة زور. وهنا ترى هذا الكلام مش كلامي، تقدر تشوف كلام الشيخ ايش قال، ان اي احد يدخل الى محل تجاري وهو ما دخل وما اخذ هذه التجربة شهادة زور. فانتبه، تبني تعليقات اللي عندك او محلك في التعليقات بشهادة زور، ربي ما بيبارك لك. صدقني، عيد حساباتك. حتى لو دخل واحد وصكك كومنت في جوجل ماب، إن كان هذا الرجال كتب كلام فعلا عن تجربته فهو لا يلام، وإن كان هذا الإنسان دخل في جوجل ماب عشان يشمع فيك وظلمك فدائرة الدنيا راح تدور. بس دقيقة، إذا ما عليك أمر برضو عندي شغلة هنا. ألو ناصر، السلام عليكم، معلش تعبتك شوي. الله يعطيك الصحة والعافية. في واحد فتح جنبنا هنا، جنب محلي، بالله عليك 5 كذا نجمة وتعليق من عندك. اخوانك صكوا كومنتات لما يصير تقييمه سيء لانه ينافسني. لازم تعرف ان الارزاق بيد الله عز وجل، وانه اي شخص لما يجي ينافسك او يكون تحت المنافسة وبينافسك ما راح ياخذ رزقتك ابدا، ما راح ياخذ رزقتك. فلا تبني شهادة الزور. وانت اللي تدخل وتكتب في جوجل ماب لك احقية انك انت تكتب، ولك احقية انك انت تتكلم عن رأيك، ولكن أتمنى أنك تراجع حساباتك في موضوع لما تدخل إلى محل. على سبيل المثال أنا بشتري شاي مثلا ب15 ريال، يا نصابين يا نصابين يا حرامية، 15 ريال ليش؟ لا، ما جبرك وضربك على يدك تروح تشتري شاي ب15 ريال. إن أعجبتك التجربة فالحمد لله، إما أعجبتك التجربة بإمكانك أنك تدخل تحط نجمة نجمتين، السلام عليكم، ذائقتي في هذا الشاي ما عجبني، فأتمنى لكم التوفيق وأتمنى لكم النجاح وخلاص وانتهينا. صدقني، خلي راعي المحل حتى لو هو شاف أن التجربة كانت تجربتك مرة سيئة، خليه يدعي لك، يقول والله هذا الإنسان دخل وحط لي نجمة وكتب كلام مرة رائع، الله يكتب له الخير، الله يوفقه، الله يسهل أمره. الحياة مرة بسيطة يا جماعة، والله ما هي مستاهلة، ما هي مستاهلة حرق الأعصاب، ما هي مستاهلة هذا كله. الموضوع بسيط، أبسط مما تتخيل. باختصار الكلام، ولو أني طولت الكلام، لا تبني شهادات زور، وانتبه تبني هذه الشهادات الزور في جوجل ماب عندك. احنا نعرف ان جوجل ماب الان اصبح مثل الجسور، يا كم من شخص كان متجه الى مطعم او الى عيادة بيطرية بسبب جوجل ماب تراجع، ويا كم من شخص كان متردد انه يروح الى عيادة بيطرية بسبب جوجل ماب راح. ابني تعليقاتك بالصدق، بالكلام الصح، مش بشهادات الزور.